está triste porque no puedo vivir por la herida que dejaste cuando te fuiste muy lejos de mí. Tú sabes que yo jamás puedo ya contigo estar, olvidarte ya no puedo porque quedaste en mi corazón. Ay, amor, contigo soy feliz, tienes algo que no entiendo, te llevo con todo mi corazón. Ay, amor, contigo soy feliz, tienes algo que no entiendo, te llevo con todo mi corazón. Te llevo con todo mi corazón. Ay, amor, contigo soy feliz, tienes algo que no entiendo, te llevo con todo mi corazón. He is a big personality and he has a big heart which has great kindness and consideration. And Ahmed, he is a crazy guy, but I think everybody knows. But he's a good crazy guy. Ahmed El-Shahawy is a unique person. I think that Ahmed is got a special gift, and I think maybe a number of special gifts. مع حبيبي وأستاذي واللي دايما بيديني الأمل الباشمهندس أحمد الشهاوي اللي علمني في عز الضلمة ازاي الواحد ياخد ويدي من جواه أمل. So he's really great, experienced traveler with a lot of power heart and very optimistic. Because of him we can laugh and we can be closer to each other. I saw his films and television programs. Yes, he did his best to open the world and to show this wonderful world to us, to share his opinion, to share his discovery. It's so wonderful. كثافة الأشجار بدأت تتزايد. من الواضح ان كثافة الاشجار بدأت تزيد، وطبعا المية موجودة في كل مكان تحتك وحولك. كل مكان تبص فيه بتلاقي المية. سبحان الله الذي أبدع هذا الإبداع الجميل. بدأت الأشجار بألوانها الخضراء، كل درجات اللون الأخضر موجودة، من الغامق للفاتح موجودة. أنا بأدخل أعمق فأعمق، بقالي تقريبا حوالي يمكن ساعة إلا ربع ماشي، ولسه طريق متواصل إن شاء الله. طبعا أنا ليس عندي إحساس بالخوف، بالرغم أن أنا وحدي في هذه الأماكن النائية، لكني أشعر بأن الله سبحانه وتعالى معي. ربما أجد هنا نباتا ما يفيد البشرية أو
على الأقل أنقل صنع الله سبحانه وتعالى إلى العالم ليروا الجانب المختفي عنهم. الحياة ليست المدن فقط، وليست القرى والمنازل والسيارات، ولكن هنا غابات استوائية جميلة جدا. نرجو أن تبقى كما هي. أنا أتقدم قليلا نحو أعماق الغابة. أنا أعتبر ما زلت في منطقة الأطراف. منطقة الأطراف يكون بها بعض مثل هذه الطرق يعني المليئة طبعا بالمياه والطين، ولكن هناك بعض الطرق لبعض البشر الذين مشوا هنا قبلي، ولكن مع الوقت ستنعدم هذه الطرق. طبعا كما ترون أنا لا ألبس حذاء. هو هذا الشبشب طبعا في ناس بيقول لك في حالة لو قبلك تعبان يبقى رجلك مكشوف على طول، بس يعني وجهة نظر. الجزمة في الأماكن الرطبة ديت بتتملي كلها مية، والجلد بتاع الرجل تقريبا بيبوظ خالص، فالشبشب ده مهوي بمشي بيه في المية وبعدين بينشف تاني ورجليه بتبقى متهوية. أما موضوع التعابين فأتركه على الله، فهو خير حافظ وهو أرحم الراحمين. 你好，我是 Eric。我今天来这边玩，我遇到了好朋友阿 Kim， 然后现在下雨了，所以下面的起雾一大片都看不太清楚。不过我刚才去看到了瀑布，很漂亮。那我们现在是要走回去我们的镇上，然后很高兴可以来到这个地方，然后遇到不错的人，谢谢。 هنا من غابات وجل. الاسم صحيح، انطقوا مرة أخرى. وجل ما بين منطقة، عندما تأتي إلى أسفل من منطقة كوكس تاون في الطريق إلى كارنس توجد هذه المنطقة من الغابات الاستوائية. منطقة مميزة جدا بنباتاتها. الأنهار، كمية الأنهار، نحن نسمع في الخلف الأنهار التي تجري في هذه الغابات، بها العديد من شلالات المياه الصغيرة. منطقة مميزة طبعا كعادة الغابات الاستوائية، نسبة الرطوبة مرتفعة، لكن اليوم من حسن الحظ نحن الآن في شهر ديسمبر 2013، ما زال الجو نسبيا معتدل. درجة الحرارة اليوم في بعض الغيوم تجعل الجو ليس حار جدا والجو جميل جدا. أنا حدخل في منطقة الغابات وأحاول أرى ما فيها من الحيوانات والنباتات. الطريق يعني كثيف إلى حد ما، كل ما بتكون أكثر وتدخل إلى الداخل أكثر بتزداد الكثافة. هي غابات ليست سطحية طوال الوقت، هي غابات وفيها مناطق جبلية. الأشجار منتشرة بجوار الأنهار وبجوار الشلالات، وتدخل تدريجيا في منطقة الغابات التي هنا يجب الاحتراس الشديد. هنا الاحتراس الشديد جدا، ولا أنصح أي إنسان مبتدئ بدخول هذه الغابات إلا بمرافق محترف، أو يعني يجب الاحتراس الشديد جدا. هنا في هذه المنطقة التعابين السامة على وجه الأرض قاطبة. هنا توجد العناكب السامة جدا، غلطة واحدة قد تؤدي إلى الموت. هذا المكان فقط للمحترفين أو المتدربين أو من عندهم خلفية في الغابات. خلفية الغابات لا تحتاج، كما ترون أنا لا أمشي بحذاء، أنا ألبس شبشب صغير في رجلي، ولكن الغابات لها قوانينها الخاصة. الغابات لها مبدأ أولا اسمه الحذر واسمه الاحترام. احترام
الحيوانات التي حولك فتحترمك الحيوانات. الحذر وصحيان أن تكون حواسك صاحية طوال الوقت. لا يمكن هنا التجاهل والدخول بهذه السهولة. الاحتراز والحذر يمكن أن تكون في أمان، وأن تكون قد تعودت كيف تعيش مع المخاطر. المخاطر خطورتها الوحيدة عندما لا تعلمها. المخاطر عندما تعلمها لا يوجد بها مخاطر، مثلها مثل النار. نحن نتعامل مع النار كل يوم. النار يمكن أن تحرق مدينة كاملة، ولكن عندما تتوفر عندك المعلومات الكافية كيف تتعامل مع النار يمكن أن تستعملها كل يوم وتكون مفيدة. وهذا تماما هو ما أستعمله مع هذه الغابات ومع هذه الحيوانات. And I would think that everywhere that he goes, he has respect for the people around him, and he appreciates everything, the big things, but most importantly, he appreciates the little things as well. أنا تشرفت بمعرفتك يا أحمد. أول مرة نشوف عربي أفتخر به بالدرجة هذه في العصر المتطور، إن شخص يختص باكتشاف الغابات والإنسان القديم. فلي الشرف إننا نكون معك ونكون في نفس الهواية اللي إحنا في الترحال. يعني إحنا عندما ممكن بعطني أجن منا شوية، انك قعدت في اماكن مده طويله، الواقع احنا ممكن نمر عليه مر، لكن انت عشت وتميزت بشيء مميز مختلف جدا عن 30 واحد. فتشرفت بمعرفتك، وكان الحظ ان احنا كنا جنب بعضنا، استنداتنا جنب بعضنا، فلي الشرف. شكرا اننا اتاحت لي فرصه نقول الكلمه هذه وتسجلها عندك. شكرا. और यहाँ आके ट्रेवलर्स के साथ मिलने का मौका मिला। हमने 8 दिन इकट्ठे गुजारे और इसमें अहमद शहावी फ्राम ऑस्ट्रेलिया, इनसे जो मुलाकात रही वो हमेशा याद रहेगी। और मैं हर जगह हर पल अहमद शहावी को मिस करता रहूँगा, क्योंकि हम एक फैमिली की तरह 8 दिन दुबई में रहे और 8 दिनों में हमें एक पल भी ये एहसास नहीं हुआ कि ये 8 दिन गुजर जाएंगे। आज जब हम बिछड़ने लगे हैं तो मेरी भी आंखें पुरनाम हैं और मेरे सारे साथियों की भी आंखें पुरनाम हैं, और इन पुरनाम आंखों से هنا من منطقة سبليت روك على مقربة من لورا في شمال شرق أستراليا، في المنطقة الاستوائية في وسط الجبال. يوجد هنا تقريبا أحد الرسومات التي تعتبر من أقدم الرسومات البشرية المعروفة. هذا الرسم الموجود خلفي الآن يعتقد أن يرجع عمره إلى ما بين 13 أو 26، ما بين 13 و 26 ألف سنة. يعني ثبت لدينا بالدليل أن الإنسان كان موجود في هذه المنطقة في هذا المكان الذي أقف فيه الآن من 20 أو أكثر من 20 ألف سنة. تخيل كيف كان هذا الإنسان
من 20,000 سنة. كيف كان يفكر؟ ما هي كانت أفكاره عن الوجود وعن الخالق وعن الأرض وعن الموت؟ ماذا كان يدور في ذهن هذا الإنسان في المراحل القديمة جدا 20,000 سنة من الآن؟ إذا كنا نتحدث عن ميلاد المسيح يرجع إلى 2000 سنة، أو موسى أقدم منه قليلا وهكذا، فتخيل 20,000 سنة. الأثر الوحيد الذي تركه لنا الإنسان هنا بعض الرسومات التي تعبر عن حياته في هذا الوقت. بعض هذه الرسومات تسجل بعض أنواع الحيوانات التي كانت موجودة هنا، مثل حيوان الكينجرو، وهذا يثبت أن هذا الحيوان ليس مستورد من مكان آخر ولكنه كان موجود هنا منذ القديم. البعض يقولون أكثر من ذلك، أكثر من آلاف السنين. بعض الحيوانات، بعض الكلاب المتوحشة كانت تسكن في هذا المكان. الغريب من الملاحظات الغريبة التي لاحظتها هنا أنهم عندما يرسمون يد الإنسان يرسموها بطرق مختلفة. أحيانا أجد عدد الصوابع 5. في بعض الصور لقيت راجل، وهنشوف الكلام ده، عدد صوابع إيد 5 وعدد صوابع الإيد الثانية 6 صوابع. هل هذا له علاقة أم هو شيء غلطة من الرسام؟ ولكن في صورة أخرى لقيت برضو عدد الصوابع 4. ملحوظة غريبة، هل هذه كانت في هذا الوقت بعد التشوهات البشرية، أم كانت هي يعني بمثابة أمر فني، أم هي مرحلة متطورة من مراحل الرسوم الحالية التي يسمى بالأبستراكت، أو اللي هو عملية تخفيض نقل الصورة ليست كما موجودة في الطبيعة. من الجميل أني لقيت في هذا الوقت بعض الصور دايما لشخصين، رجل وست، مما يدل على أن العلاقة ما بين الرجل والأنثى هي علاقة قديمة منذ الأزل، وعلاقة حميمة وتتصف بصفات يعني تظهر في الصورة يظهرها على أنها شيء جميل. ونرجو أن يكون هذا ما زال موجود برغم أنه ضعف في الفترة الأخيرة، أي أن الأسرة كنواة للحياة البدائية التي كانت هنا من 20-30 ألف سنة كانت شيء هام. والعلاقة بين الإنسان والحيوان بتثبت هنا أنها علاقة وطيدة ووطيدة جدا. فنحن نعرف أن الفراعنة قدسوا بعض الحيوانات وعبدوا بعض الحيوانات في بعض المراحل وألهوها. هنا أنا أعتقد حسب الصور الموجودة خلفي لا توجد صور التأليه أو صور العبودية لغير الله، لم أراها إطلاقا هنا. إنهم يتعايشون مع الحيوان، الحيوان يعيش جنبهم، ودايما تجد الراجل واقف أو ست واقفة ورافع إيديه والحيوان جنبه، يعني نوع من المسالمة ونوع من المهادنة ونوع من الاندماج مع الطبيعة. ونحن نعرف حتى يومنا هذا إن هذه هي درجة من أعلى درجات الحياة، هي الاندماج مع الطبيعة واحترام الطبيعة كما هي وعدم تدميرها. And I'm glad to host and welcome Mr. Ahmed here in Dubai and at our festival. He was one of the best speakers, one of the key speakers, and it was so amazing, the information, the presentation that he made to our attention. It was a very new, very interesting information that he gave to us. For example, the presentation about the animals in the cave below the ground, 300 meters, 365 meters before the level of the sea. And it's really unique animals that he found here, and they keep a lot of scientific secrets in this place. So really it might be a new sphere of research. And me personally, as a journalist by my education, I was very interested, very excited by this information, and I hope we will develop it. Thank you, Ahmed. Thank you.
غابات وجل. هذه شلالات بلومفيل، شلالات شهيرة ومعروفة هنا في وسط الغابات، تنحدر ما بين الأشجار. هنا أنا دايما تستهويني الشلالات، أحب أن أتحمم بمياهها، ولكن هنا لا داعي للدعب. كل هذه المياه مليانة بالتماسيح. هنا ممنوع النزول إلى هذه المياه. المياه هنا خطر جدا، ولابد علي أن أكتفي بالمشاهدة من بعد. ممنوع نزول هذه المياه. تحت هذه المياه توجد كمية كبيرة جدا من التماسيح الضخمة. ممنوع النزول في هذه المياه. هي هذه المعلومات المتوفرة عندي، ولا بد أن أكتفي بمشاهدة هذه الشلالات الجميلة. فعلا سبحان الله، الطبيعة هنا في أجمل صورها في غابات وجل. The capacity and the energy and the sort of ability to bring people together in very unexpected ways. أولا أنا بتكلم عن أحمد قابلته من فترة بسيطة، بس قعدت معاه يوم واحد وحسيت ان انا اعرفه من زمان. ما شاء الله عليه، رحال حكيم وعنده خبرة واسعة، وانا يعني لو اجلس وياه دقيقة واحدة احس اني اتعلم شيء كثير من خبرته. Each day for him is a joy to wake up and see a new adventure. What gives him joy? Well, one of the things that gives him joy is that he likes to not know what's around the corner, and he lives this sense of wonderment about what is possible. I think that is a very big thing too. And the wonderment and the adventure is found in everything. I think Ahmed is a very interesting character. He seems to have done a lot of interesting things. I especially like the little bush baby in the jungle that he had on his video. And I wish him success in the future. Ahmed is a very peaceful and man who's interested in everything around him and in the people around him in particular. Aitor naiz, Euskal Herritik, eta gauza bat bakarrik esan nahi dut, tipo jatorra izango zera, seguru nagortaz, baino eta badakit kriston abentura pila pasatuko zenitula, eta eskatuko nizuke, badakit barren pertson ona zehala, eta eskatuko nizuke hortik ateratzen dena esateko. Ez esateko gauzak beste gauza batzuk lortzeko edo jendia zutaz ondo pentsatzeko. Bakarrik badakit ziur barrenen pertsona ona zehala eta hortik ateratzen dena esan beharko zenukela eta kriston tipua izango zinatekela. Eskerrik asko. مفيش شيء مستحيل. كان دايما بيراودني شك ان الواحد ازاي يطلع ويسافر ويشوف الدنيا، في شك بس دايما بالامل الواحد دايما بيوصل. نحب نشكر باشمهندس احمد انه وجدني هنا في فولف كلام، مكان يعني ما كنتش نحلم ان انا نشوفه في عز الطبيعه في عز الجمال. يعني اشكرك جدا باشمهندس احمد ان انت اتحت لي الفرصه واستضفتني بكرم الضيافه، ربنا يجزيك الخير. الف الف شكر. فولف كلاب.
And as other friends of mine have recognised as well, he brings people together, he connects people, and I think that's a really great thing to do. I think that's a very special thing to do across all cultures, and he can see the good in people, and he comes from a very peaceful and loving heart, and I think that is a very important thing to do. هنا من منطقة الجبال السوداء في شمال أستراليا 260 مليون سنة. ما نراه الآن خلفنا 260 مليون سنة. تخيل هذا الرقم، 260 مليون سنة وجد هذا الجبل حسب التوقعات. ربما يكون أقدم بكثير. في تكهنات كبيرة كيف نشأ هذا الجبل الجيولوجي المليء بحجارة الجرانيت، كله عبارة عن قطعة من الجرانيت. وفي هنا أسطورة قديمة بتقول إن السكان الأصليين لأستراليا في جبل هنا وفي جبل هناك. يقال إن كان هناك، طبعا دي أسطورة مش حقيقة، إن رجلين كانوا يتصارعون على امرأة، وهذا يقصف هذا بالحجارة وهذا يقصف هذا بالحجارة، لغاية ما مات الرجلين وبقيت الحجارة هؤلاء هكذا لنرى هذه الجبال السوداء المصنوعة من الجرانيت. لفت نظر الجميع أخونا أحمد الشهاوي من مصر الشقيقة في محاضراته، والوحيد اللي يعني نحن أعطيناه وقت أكثر. عجبني في حماسه وعنده معلومات كثيرة، ولكن أحمد كان ما شاء الله له جماهير طيبة، خاصة في موضوع القبائل والرحلات الاستوائية. كانوا ناس كثير مشوقين إلى رحلاته وإلى المعلومات اللي عنده. وأنا أقول له أن طبيعي نحن حتى لو نعطيك ساعة هذا شيء بسيط ويظلم إنجازك والمعلومات اللي عندك. نحن نتمنى مشاركات إن شاء الله أكثر في المستقبل، وأتمنى له التوفيق في رحلاته. Und wir hatten eine ganze Gruppe wildester Reisender von der ganzen Welt, inklusive dem Ahmed. Und der ist eine Nummer für sich. Was soll ich denn zu dem sagen? Man sagt ja immer, das was man macht, sein Lifestyle prägt ihn. Und wenn man ihn so anschaut, hat er schon ein bisschen wildes Blut. Ja? Wenn man seine Frisur anschaut, die ist fast noch schlimmer wie meine. So, auch Ahmed ist einer von uns Travelern hier, und ich freue mich, dass wir uns hier getroffen haben und dass wir uns auch sehr verbunden fühlen, durch unser Hobby vor allem, und wir sind alle Reisende im Herzen, und ich wünsche ihm für die Zukunft alles Gute und dass er irgendwann seinen Platz im Regenwald findet. Viel Glück dir, alles Gute. أحمد الشهاوي، رحالة المصري، رجل مثقف، لف 80 دولة. Ahmed, I've met for the first time here, and he's definitely a larger-than-life chap. He's very colourful, and he spares no expense in giving me all the details of his journeys, of his travels around the jungle. And it's been very interesting to hear his story. It's very insightful. ខ្ញុំមកឡើងមកលេងនៅទឹកធូនេះខ្ញុំបានជួបគាត់ហើយបាននិយាយអង់គ្លេសមួយគាត់ទៅខ្ញុំសប្បាយរីករាយណាស់ហើយបានថតមួយពូម៉ាក់ខ្ញុំមួយអីចឹងទៅវារត់តែសប្បាយទៀត I'm from Russia, St. Petersburg. My name is Ekaterina. Yes, and it's so lucky to be free as Mr. Ahmed. To see you. جزيرة كوتشان، وبالتحديد من الساحل الغربي وليس الساحل الشرقي. الساحل الشرقي هو المليء بالسواح ومناطق الاستحمام. أنا هنا في الجانب الخالي الذي تقريبا لم يستغل بعد، ما زالت الطبيعة كما هي. وأنا هنا سأوضح شيء هام جدا. تكلمت كثيرا عن إن ممكن في بلادنا نزرع أشجار في شواطئ البحار لتحمي الأرض من التآكل. لم يسمع أحد بكلامي واعتقدوا أنني أهزي. هناك من يقول أنت تتكلم عن أشجار المانجروفن
وأشجار المانجروف تنبت عندما تهبط الأنهار في داخل المحيط، أي إنها تنبت في المياه الممتزجة ما بين المياه الحلوة والمياه المالحة. وهنا بأؤكد كذب وخطأ هذه المعلومة. ليست أشجار المانجروف وحدها هي التي تنبت في المياه المالحة، وإن كانت تنبت في المياه المالحة، وسأريكم الآن الصورة الحية التي تؤكد ذلك. هناك أنواع كثيرة تنبت في المياه المالحة غير أشجار المانجروف. هنا كمثال هذه هي أشجار المانجروف. هذه الأشجار المانجروف معروفة بالجذور بتاعتها اللي هي بتطلع الجذور بنسميها الجذور الهوائية، وفي أكثر من 200 نوع من أشجار المانجروف. هنا أشجار المانجروف تنبت هنا في وسط المياه المالحة 100%. لا يوجد نهر يصب هنا ولا يوجد مياه عذبة تصب هنا. هذه تنبت في المياه المالحة 100% وتحمي تآكل الشواطئ، وينبت تحتها الكثير من الأسماك والكائنات الحية. هذه شجرة المانجروف. والغريب أو من حسن الحظ في هذا المكان إن نوعين مختلفين من الأشجار موجودين في نفس المكان. هذه هي شجرة المانجروف وهذه هي شجرة أخرى. هذه ليست مانجروف، ليس لها جذور هوائية، انظر إليها جيدا لن تجد فيها جذور هوائية. شجرة أخرى من نوع آخر تنبت في وسط مياه المحيط، في وسط مياه البحر، في وسط المياه المالحة. تخيل لو عملنا هذه الأشجار على شواطئنا هنا في بلادنا، تحتها تنمو الحياة السمكية. الحياة السمكية تحب جذور الأشجار وتنبت هنا بكميات كبيرة. الأشجار تعمل ظلال على الشواطئ يستفيد بها الناس والمصطادين الشواطئ. الثروة السمكية، حماية الشواطئ من التآكل، علاجها بسيط جدا ببعض الأشجار مثل هذه الأشجار التي يمكن زراعتها ولا نحتاج عباقرة الذين أتوا بالكتل الخرسانية ورموها في البحر لتحمي الشواطئ بمنظرها الرديء العفن القذر. المنظر الرمادي منظر الخرسانة، يضعون في وسط الطبيعة الكتل الخرسانية والحل موجود في الطبيعة نفسها. هذه أشجار المانجروف تنبت في المياه المالحة وتصلح للزراعة على شواطئ البحار وشواطئ الاستحمام عندنا. وهذا نوع آخر تماما من الأشجار غير أشجار المانجروف ينبت الآن في وسط المياه المالحة، وهو احنا زي ما احنا شايفين طبعا الشجر لونه اخضر جدا ومورق ويعمل جميل وشيء من الظل وشيء ومنظر جميل، منظر جميل جدا. علاجه بسيط، لا يكلف الكثير من النقود ولكن يكلف بعضا من الفكر. تحياتي وأنقل لكم الفكر وأنقل لكم حديثي عن الأشجار التي تنبت في المياه المالحة للمرة 50 والمرة 60 أتكلم عنها. ووزراؤنا في حماية البيئة لا يتحركون ولا يصحون من نومهم العميق، لا يصحون من نومهم العميق، قاعدين بس بياخدوا مرتبات ولا عايزين يفكروا ولا عايزين يسمعوا. صم بكم عمي فهم لا يبصرون. أشياء غريبة جدا والعلاج موجود في الطبيعة ولا أحد يتحرك، ولكن يعملوا مشاريع. الخرسانة المسلحة التي تكلف الملايين ربما لأن في مشاريع الملايين يستطيعوا أن يسرقوا بعض النقود، أما في مشروع الأشجار الرخيص الذي لن يكلف كثيرا لا يتحركوا ولا يصحوا من نومهم العميق. تحياتي من غرب جزيرة كوتشانك، وأتمنى أن أحد المسؤولين يستيقظ من نومه العميق ويحاول أن يحمي شواطئ دلتا نهر النيل ودلتا البحر المتوسط بفكرة الأشجار البسيطة التي لا تكلف شيء. إن كان لا يعرف مكانها فأقول له عندما تأتي بالسفينة إلى جزيرة كوتشانك ولا تدخل على الجانب الشرقي، ادخل على الشاطئ الغربي. أول مخرج ترابي يمكنك أن تصل به ستجد نفسك في المكان الذي أنا فيه. الشجرة موجودة ومعروفة وليست سرا ولا تحتاج عبقرية، ولكن تحتاج فكر متفتح يقبل ما هو الجديد. تحيات أحمد الشهاوي من جزيرة كوتشانك في تايلاند.
Ahmed is a very easy connector of people across different cultures. I really enjoyed the stories he told about his life in the jungle and how he is surviving there, but also meeting a lot of tribes or tribes, I'm not sure if that's the right word, but a lot of people in the jungle areas. And what I heard of his stories, he's doing also a lot of good things for these people, supporting them and helping them. But I think the way he does it, it's really exceptional, and I think, yeah, he's doing really good things, and I respected what he's doing, and how do you say? I think he's one of the few people who has the courage to do it and keep on doing it, I want to say, and keep on doing the good things for all these people you meet. And I'm very curious to read about your stories in the future and hope to meet you again, inshallah. Hello, well, my name is Florencia. I'm from Argentina, Buenos Aires, capital city. And what do I think of Ahmed? I think he is adventurous enough to get into the jungles, as I would never do that ever in my life. I'm so scared of snakes and spiders. But it's nice when you hear that someone can do that, and he really enjoys it. और इन पुरनामा आंखों से मैं अहमद शाहवी को I love you so much कहता हूँ. I love you so much अहमद शाहवी. I miss you always. I miss you always. Thank you. And it's a joy to know you. I can always say that I love you in Russian will be yellow blue bus. Yellow, yellow, blue, blue, bus, bus. Yellow, blue, bus. Bye bye. See you. See you. من الجزء الهادي من المحيط الهادي، أنا فعلا كنت مستغرب إن هذا الجزء من المحيط بهذا الهدوء، بس يبدو إنهم عاملين صدادات مائية هناك. وأنا في وسط هذه الصخور الجميلة ترجع إلى ملايين السنين، تشعر وكأنك هناك في كوكب آخر، في مكان آخر. أنت هنا منفصل عن العالم انفصال كامل. تحياتي من جزيرة تسمانيا من جنوب المحيط الهادي. أرى أن الله قد خلق هذه الطبيعة الجميلة من أجلي كبشر، ولذلك لا أستطيع أن أتجاهل كل ذلك وأقضي عمري بين 4 جدران، بعضهم يسميها منزلا وبعضهم يسميها بيتا، وكل منهم يريد أن يقنع نفسه إنه نال من الحياة أحسنها ومن العيش أرغده. ولقد جربت كل هذا، فوجدت أفضل النوم ما كان منه في ظل شجرة، ووجدت أرق الهواء ما كان منه بجوار الماء، ووجدت أطيب الغذاء هو ما أكلته عند الجوع، ووجدت أحسن الشراب هو ما كان منه بعد العطش، ووجدت أفضل الراحة ما كان منها بعد التعب، ووجدت أطيب الفاكهة ما كان منها بريا ولم يزرعه بشر، ووجدت أنعم الأضواء هو ضوء القمر، ووجدت الصحة في الحركة، ووجدت الحرية في الترحال، ووجدت السعادة في راحة البال، ووجدت راحة البال في الخلوة مع نفسي، ووجدت نفسي داخل الغابات الاستوائية. ولكنني لم أجد بعد الإنسان في حالته التي خلقه الله عليها، وليس الإنسان الذي أفرغته المدنية من جوهره، فما زلت أبحث عن ذلك الإنسان البسيط في صورته الأولى، فربما أجد ذلك الإنسان هناك في قبائل اليانومامي في عمق أدغال أمازونيا. والغريب في هذا الأمر
إن كلمة يانومامي في لغتهم الأصلية تعني إنسان. أحمد الشهاوي. Sabes